جالاكسي بادز 2 هي أحدث سماعة من سامسونج، لسه ما تمش الإعلان عنها بشكل رسمي. كمان أيام إن شاء الله في مؤتمر جالاكسي هيعلنوا عن السماعة ومواصفاتها الكاملة. النهاردة معانا السماعة، هنعمل فتح العلبة ونعرف محتويات العلبة مع بعض وأهم المواصفات اللي اتسربت عن السماعة. يا ريت تشتركوا في القناة وتعملوا سبسكرايب علشان يوصلكم فيديو المراجعة الكامل للسماعة. وأهلا بيكم وفيديو جديد مع دكتور ضيف. ألوان جالاكسي بادز 2 اللي محتمل تنزل بيها هو الأسود والأبيض والبيربل أو البنفسجي، نفس الألوان اللي نزلت بيها جالاكسي بادز برو، ولكن اللون الجديد المرة دي هو اللون الأوليف اللي معانا النهاردة، اللون الأخضر الزيتوني. وشكل العلبة طبعا هو الشكل التقليدي لعلب سماعات سامسونج جالاكسي بادز، وموجود هنا صورة السماعات من قدام، وهنا جالاكسي بادز 2 مكتوبة على الجنب، ومن ورا بعض مواصفات السماعة. ونفتح العلبة مع بعض ونشوف محتويات العلبة. أول حاجة عندنا هنا شوية الكتيبات اللي دايما بتطلع مع السماعات بتاعت جالاكسي، كتيبات الضمان ودليل التشغيل السريع. وهنا عندنا الكيس بتاعت السماعات وجواها السماعات، وفي البوكس بنلاقي كابل الشحن من نوع USB Type C، والأحجام المختلفة للإير تيبس، 3 أحجام مختلفة للإير تيبس، السمول والميديوم واللارج. نفتح بقى الكيس ونشوف السماعات مع بعض من جوه. الكيس طبعا نفس الشكل والحجم تقريبا زي جالاكسي بادز برو، بس اللون هو المختلف. كل الكيسز بتيجي باللون الابيض وبيبقى لامع كده من بره ومكتوب عليها سامسونج. ومن ورا هنا مدخل الشحن USB تايب سي. من جوه السماعات اللون الجديد الاوليف اللي قلت لكم عليه، اللون الاخضر، ومكتوب عليها الساوند باي AKG هنا من جوه، وفي ال LED بتاع نسبة الشحن بتاع السماعات، ومن بره ال LED بتاع الكيس. طبعا السماعات هنا زي ما انتم شايفين كده شكلها شوية مختلفة برضو عن جالاكسي بادز برو، اللون الجديد. وزنها خفيف طبعا جدا، وحجمها صغير زي ما انتم شايفين. من المواصفات اللي تم التسريب عنها للسماعات ديت، بالنسبة للشحن بتشحن عن طريق الكيبل USB تايب سي، وبتدعم الشحن اللاسلكي. زمن الاستماع تقريبا من غير تشغيل الاكتيف نويز كانسليشن هو 8 ساعات، مع تشغيل الاكتيف نويز كانسليشن 5 ساعات. والكيس المشحونة شحن كامل بتدي لك حوالي 20 ساعة إضافية من غير تشغيل الاكتيف نويز كانسليشن، مع تشغيل الاكتيف نويز كانسليشن بتدي لك 13 ساعة. وبتدعم الشحن السريع، 5 دقائق شحن بيدي لك زمن استماع أقل من ساعة بشوية، 55 دقيقة تقريبا. كمان بتيجي السماعات ديت مقاومة للمية بمعيار IPX7، يعني بتقاوم الغبار ورشات المية، وحتى لو وقعت في المية لعمق 1 متر لمدة 30 دقيقة. الدرايفر بتاع السماعات علشان تديك صوت نقي وصوت غني بكل طبقات الصوت تكون فيه واضحة، هو نفس نظام الديوال درايفر، بتدي لك 11 ملم أو 11 ملي للووفر، و6 ملم 6.3 من 10 يعني مليمتر للتويترز. وغالبا كده مش هتدعم ال 360 اوديو. بالنسبة للمايكس هيبقى في 3 مايكس على كل سماعة علشان جودة المكالمات وكمان الاكتيف نويز كانسليشن. وطبعا السماعات بتنزل باكتيف نويز كانسليشن والترانسبيرنسي مود او اللي هو الامبيانت مود، انك تسمع الاصوات المحيطه بيك لو انت لابس السماعتين الاثنين في ودانك عن طريق المايكس بتاعت السماعات. والسماعات بتيجي ببلوتوث فيرجن 5.2، وسعر السماعه هيكون غالبا $150. طبعا الاعلان الرسمي عن السماعه وباقي مواصفاتها هيكون في مؤتمر جالاكسي القادم كمان ايام ان شاء الله. وزي ما عودتكم هعمل لكم فيديو كامل لمراجعه السماعه واهم مواصفاتها ومزاياها وعيوبها. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتشتركوا في القناه علشان تشوفوا الفيديو بتاع مراجعه السماعه. ويا ريت تتابعوني على السوشيال ميديا @دكتور ضيف 81 عشان يوصلكم احدث صور وفيديوهات السماعات الجديده. شكرا والى اللقاء.